هذا العام واخا هكاك بوجود القليل، ولكن حنا كنستمتعوا بهذا التراث الامازيغي. هذا تراث كنعتزوا به حنايا ولاد هواره، وما كرهناش شي جمعية اللي تنظم لينا هذا الشيء ويخلونا حتى حنا يديروا لنا الباريات في الساحة ويكون داك الشيء منظم ونشطوا مع ولاد بلادنا هنايا. راه حنا كنديروا هذا الشيء مرة في العام كنحتفلوا به، ونتمناو من الساكنة حتى هي تقدر هذا الشيء وتعاون معنا. المهم كنتمناو هاد صحاب البلدية وخلاص الساحة، راه ما كنخلوش الساحة يديروا لنا شي مهرجان، راه شوف بحال التشيره، التشيره كشي منظمين داك الشيء، وحنا دابا بينا يديروا لنا شي مهرجان هنا ويعدنا شي جمعية ديالنا حتى حنا. والمهم ما كيخلونا كاع نلبسوا هذا الشيء بعدا كاين هنا في دواره هادي. والمهم كنشكر هاد الدراري هادو بوخريس رطايب شنينات، تحية ليهم. الدراري كاملين فيهم هاد العيب، دوك كيتسناو العيد، واحد بغا يلبس سنينته، واحد بغا يلبس جلدو وخرج على مولانا ويدور، وانت داكشي وكلشي منين جاي هنايا على حساب بوجلود باش يتفرج. ايوا التراث الامازيغية فهمتيني، وهادشي دابا بحال بوجلود كاينه في سوس ماسة، دابا تمشي شي مدينة اخرى ما تلقاش، كاينه في سوس اكادير هواره، هادشي اللي كاين. وتحياتي لولاد هواره. الدراري خاسرين على هادشي. شحال باش تقبض عليك هاد اللبسه انت؟ هادي 30000. 30000. تقامت عليه ب 1000، هذا تقامت عليه ب 1800. اشنو الفرق بيناتهم؟ علاش كنوصل لهذا الثمن؟ كل واحد والجلد اللي كيجيب، على حسب الجلد، كل واحد والجلد اللي كيجيب. هو جاب الجلد مشى سافر عليه، انا وهذا شرينا من هنا. كل واحد كاين اللي هو دابا مشى سافر عليه باش جاب الجلد، حنا انا وجابو مشى ليه لمراكش. هادشي كنوجدوه قبال، ماشي تيقرب العيد، من مورا رمضان كنوجدو هادشي. هذا توجد يلاه كتجيبها مع العيد، يلاه كنجيبوها مع العيد.